السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا ليكستنسيون فاير شوت. الدور ديال هاد ليكستنسيون هو لا كابتور ديكرون، يعني سكرين شوت، يعني كناخدو واحد الصورة من واحد المقال ولا واحد لارتيكل مهما كان الطول ديالو، حيت لا بلوبار اللي كاينين يمكن نديرو بالبانش، يمكن نبانتيو كيعطينا غير لاباج اللي كتكون افيشيا فيزيوني اللي كتقدر تشوفها. اما باش تهبط مثلا نخليو هنا في جوجل باش نهبطو هنا ما يمكنش نديرو لها كابتور، دونك خصنا اكستنسيون اللي تقدر تهبط معنا في الارتيكل وتقدر تكابتوري. دونك فاير شوت غنمشيو لجوجل كروم تيليشارجيوها. دونك انا ديجا عندي مانستاليا، دونك كما كتشوفوا دونك ليكستنسيون هي هادي. نوريكم على ليكستنسيون. دونك الخيارات اللي كاينين هادو اللي كنخدم به بزاف، كطلع لا ليكستنسيون اللي كنخدم بها هنا اللي حدا داير راكورسي. من بعد غنوريكم كيفاش نديرو راكورسي. دونك عندنا كابتور لا باج اونتيير، دونك وعندنا لا باج فيزيبل وعندنا لا زون سيليكسيوني. شنو الفرق بيناتهم؟ لا باج اونتيير هو يعطيني من الفوق للتحت، يعني لا باج كامله. غنجربوها بوحده بوحده. دونك كيما كتشوفوا دابا هو خدام كيسكاني كيكابتوري. هنا في هذه المرحله ما خصناش نبدلو، نمشيو لونغلي اخرى ولا نمشيو للنافيغاتور ولا نمشيو نبدلو هنا لاباج. خصنا نبقاو في بلاصتنا، حيت الا مشيتي غيتحبس العمليه، غتوقف. دونك نشوفوا لوبسيون من بعد باش نشوفوا هاد لاباج هادي، نشوفوا لي زوطخ اوبسيون اللي كاينين. دونك كاينه باج اونتيير، كاينه لا باج فيزيبل، يعني هادشي اللي افيشي لي هنا هو اللي غياخد، يعني هادشي اللي كيبان لك في ليكرون ديالك هو اللي غياخد. نجربوها كما كتشوفوا هنا. كما كتشوفوا لاباج طويله، هذه الثانيه اللي درنا لاباج فيزيبل، يعني داكشي اللي باين لك في ليكرون. وتبقى لنا المرحله ولا لوبسيون الثالثه، الاختيار الثالث هي كابتور لا زون سيليكسيوني. هذه هي اللي مزيانه لانك انت كتعزل شنو بغيتي. مثلا ندخل شي مقال، شي موقع مثلا 360، ناخذ شي ارتيكل منه، نشوفوا كيفاش غادي نقطعوا الارتيكل. مثلا اي موقع اي ارتيكل. فهذا الى استعملت اونتيير غيعطيني كلشي هنايا كامل، يعطيني لاباج كامله وغيهبط هادشي كامل. وانا جوستومون بغيت غير هاد البلاصه اللي هي بالبيض، غير الارتيكل، بغيت غير هاد لاباج. مثلا غنوريكم هنايا باش نديرو بالكود سورس. سوبوزون انا بغينا غير هاد لابارتي، هاد لابارتي اللي سيليكسيوني دابا هنايا. نمشي نعاودها غير هاد لابارتي كما كتشوفوا. دونك هنا كنمشيو لوبسيون الاخرى ديالنا هي كابتور لا زون سيليكسيون، يعني حنا تنعزلوا لا زون اللي غادي ناخذو. دونك هنا كما كتشوفوا الكورسور كتحول، كتولي بهاك البلوس وكنعزل كيف بغيت. كنعزل من البلاصه من البدايه، وداكشي كندير داكشي اللي بغيت الطول والعرض. دونك انا غنحاول ناخذ من هنا ونهبط. مثلا الارتيكل ديالي مازال هنا مثلا الارتيكل ديالي سال هنايا. هنا اون فوا كنسالي كنلاش، كنطلق الكورسور، كنطلق في لاسوري، كنطلق داك لاتوش كنطلقها لا غوش. دونك اون فوا كنطلق كيكابتشري ليماج، ومن بعد كيعطيني لا سيليكسيون. كما كتشوفوا الارتيكل ديالي نقي، كناخذ غير لا بارتي اللي بغيت، لا بارتي سيليكسيون. دابا غندوزو هاد لاباج اونغيستري. دونك كيمكن لينا البرنامج انه اونغيستريو فورما ديال ايماج. دونك نوريكم نشوفوا فورما ايماج بي ان جي. من بعد غنشوفوا كيفاش نبدلوا الفورما. وعندنا بي دي اف. دونك يمكن لهاد الصور هذه اللي عندي تمشي بي دي اف. دونك غنحاول نشوف البي دي اف ديالي. كما كتشوفوا هذا سلام بي دي اف. شوفوا الاخر ديال الاكستنسيون، شفتوا في الاخر كاينه بوان بي دي اف. يمكن لي نصيفطو باغ جيميل، نقول ليه مثلا بي دي اف. من بعد كندخل الجيميل ديالي ولو كود. دونك شنو عندنا اخر؟ بيرسوناليزي.
كوبي فيغ الا بغينا نكوبي ومن بعد نكوليو فشي بلاصه. دونك مشات لينا نعاودو نحلو لاباج كابتشوليو نشوفو لي زوطخ اوبسيون. امبريمي الا بغينا امبريميو. دونك جو كخوا هادو هما لي اوبسيون تري امبورطون. دونك غنشوفو دابا في لي بارامتر ديالو بريفيرونس، غنحاولو نمشيو لبريفيرونس، نوريكو ليكستونسيون، نوريكو لا بريفيرونس، نشوفو شنو لي اوبسيون اللي فيه. دونك عندنا انغوجيستري ليماج سو، عندنا الفورما ديال ليماج بي ان جي ولا جي بي. عندنا هاد لي زوبسيون بار ديفو ما تجيكمش مكروشين مكروشيهم. ne pas enregistrer la boîte, ne pas afficher la boîte dialogue enregistrée sous, mais enregistrer automatiquement le mettre enregistré, afficher le fichier téléchargé dans son dossier après l'enregistrement. Il y a une minute capturer. Une fois كتعزل شنو بغيتي كيتحل لك ليماج، كيتحل لك البلاصه فين كاينه ليماج ديالك، سميتو لومبلاسمون ديال ليماج، فين البلاصه فين محطوطه ليماج ديالك، فين انغوجيسترا بار ديفو كيكري واحد لو دوسي في فايرشوت في لو بيرو. دونك شنو هما لي زوبسيون اخرين اللي عندنا؟ فيرمي لونغلي ابري لونغوجيسترومون، يعني ملي تسالي كتسد هادي لوبسيون نشوفوها دابا. دونك ملي كنكابتشوري مثلا كابتشوريت هنا، ملي غندير انغوجيستري غتسد هاد لا فونتر كيما شفتو تسدات وعطاني ليماج. باش كتسد دي زوبسيون كيسهلو ليوتيليزاسيون الاستعمال ديالك لهاد لابليكاسيون. افيش لي بارامتر موديل، نشوفو هذا دو موديل. هادو بالنسبه غير لونغوجيسترومون ديال لو نون دو فيشي، باش كيعطيك بار موا بار اني لو جور. شنو اللي هما لي بليز امبورطون؟ نشوفو مثلا هادي كليكي بور كونفيغوري الهوت كاي، هذا سي بور راكورسي. مثلا ملي كتدخل هنا كيعطيك لي زيكستونسيون كاملين. كنمشي ليكستونسيون ديالي فين هي، هي هادي. انا دير دو راكورسي، يعني غنمسحهم ونعاود نشوفوهم. غنمسحهم ونشوف الاول كيقولك اكتيفي ليكستونسيون. انا داير فيها كونترول جي مثلا، كونترول جي. كيفاش كنديرو هنا؟ راه كنمشيو ليتوش في الكلافي، كنوريك دابا هنا كنمشي ليتوش في الكلافي كنوريك لا كونترول، كنبقى نوريك على كونترول وكنوريك على جي. ايوا كيما كنطلق. دونك عندنا بجوج ما تانجستراو ليا. هنا لي ديغنيير ميزور، بمعنى لي ديغنيير ميزور هو اللي كتخدم. مثلا انا كنخدم بزاف مثلا انا بهاد الكابتور لا زون سيليكسيوني، دونك كنخليها كيما كتشوف كتبقى ديما هي ديما اللي كتبقى باغ ديفو، وكتكون عندي راكورسي، يعني كنوريك على واحد لاكورسي كنمشي ديريكتومون لهاد لوبسيون، كتعزل لي هاد لوبسيون هادي. دونك فين هي فين خليناها؟ كنا هنايا، نمسح هادي كنا هنايا. دونك انا كندير مثلا كونترول اسباس، وهنا كتعزل النافيغاتور فين بغيتي يخدم لك هادشي. هنا باغ ديفو سي النافيغاتور، هنا كيمكن لك تعزل واحد النافيغاتور اللي غتخدم به. دونك شنو يمكن ليا؟ ميزاجور، شونجي لي ما كاينش انغوجيستري، دونك اوتوماتيكمون كيتانغوجيسترا. دوك نرجعو نشوفو دابا في الكلافي ديالي بلا ما نحاول نمشي لهنا ليكستونسيون، نسى اصلا كاع واش ندير ليكستونسيون. مثلا نخدم انا في اي حاجه، مثلا نشوف ان اوتر سيت ويب مثلا هاسبريس، ندخلو لهاسبريس مثلا انا تنقرا شي ارتيكل باغ اكزومبل هاد الاول هذا عجبني، هذا مثلا هاد الارتيكل هذا بغيت ندير ليه واحد لا كابتور تكون نقيه بيان كادري. دونك كنمشي كونترول اسباس. مثلا بور مو انا بالنسبه لي انا درت كونترول اسباس اوتوماتيكمون كما كتشوفوا عطاني جوست لارتيكل. نحيد القضيه هادي ونبدا مثلا ناخذ انا من لو تيتر، بغيتو من هنايا ونهبط مثلا عندي انا هكا ونجو لاش. وكما كتشوفوا خديت الارتيكل نقي زويوان، ناخذ ايماج بي دي اف صيفطو في جيميل وكما بغيت. دونك هذه هي الطريقه وشكرا.